الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. أما بعد، عباد الله، إن الناظر في حال الكفار من اليهود والنصارى وغيرهم من ملل الكفر يجدهم ممن يبغضون ديننا أشد البغض ويكرهون رسولنا أشد الكراهية، فهم يطعنون في ديننا وفي رسولنا ليل نهار، لا يوقفهم شيء عن ذكر ذلك. وما ظهر من استهزائهم برسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه الأيام ليس هو وليد الليلة، بل هم على هذا ويتدينون بذلك ويبغضوننا ويبغضون ديننا، ولا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة. فمن أحسن الظن بهم أو أحبهم فهذا قد أخل بدينه. يقول عز وجل: ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء. ويقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. وما فعلوه من استهزاء ورسومات يوضح للمخدوعين بهم شيئا من موقفهم منا ومن ديننا ومن نبينا. فهل آن لهؤلاء المتشبهين بالكفار أن يرجعوا إلى دينهم؟ وهل آن للذين يحبونهم أن يتركوا مودتهم ويبغضونهم؟ وما فعله هؤلاء الكفار لا يدل كذلك على ضعف المسلمين وما هم فيه من وهن حتى فعل أولئك الأفاعيل، ولا يخافون أحدا. ولن تظهر العزة للمسلمين حتى يرجعوا إلى دينهم ويعودوا لسنة نبيهم، وهذا هو الحل في إذلال الكفار. أن ترجعوا إلى دينكم ليس أن تتشبهوا بالكفار ومخالفة هديه صلى الله عليه وسلم بالمقاطعات والمظاهرات وغيرها. ليس من نصرة الرسول صلى الله عليه وسلم نشر الشعارات التي مكتوب فيها إلا محمد، وهي عبارة لا تجوز. فليس تحريم السب مقتصرا على نبينا وحده، بل سب الله وسب صحابته وأتباعه وسب دينه وسب العلماء والعباد وغير هؤلاء. ليست نصرة الرسول صلى الله عليه وسلم بالتفجيرات والاغتيالات وقتل الأبرياء والنساء. ليس من نصرة الرسول صلى الله عليه وسلم نقض العهود والمواثيق وإخفار ذمة أولي الأمر. ليس نصرة الرسول صلى الله عليه وسلم تشويه صورة الإسلام بالغدر والخيانة وأهله. إن نصرة الرسول صلى الله عليه وسلم هو بالرجوع إلى الدين والتمسك بهديه وسنته عليه الصلاة والسلام. إن كنت تريد نصرة نبينا عليه الصلاة والسلام صدقا وحقا فاقتدي به واتبعه واعمل بحقوقه. تريد نصرة الرسول صلى الله عليه وسلم حافظ على الصلوات حيث ينادى بها واعمل بأوامره وابتعد عن نواهيه. تريد نصرة الرسول صلى الله عليه وسلم حافظ على صلاة الفجر في المسجد واعمل بسنته واترك المحدثات والبدع وكل من يدعو إليها. هذه هي نصرة النبي عليه الصلاة والسلام. أما نصرته بالتشبه بالكفار في أفعالهم في نصرة بعضهم بعضا فإن هذا خذلان وليس من نصرة نبينا عليه الصلاة والسلام. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. للأسف تجد بعض من ينتسب إلى الإسلام يستهزئ بنبيه عليه الصلاة والسلام وهو لا يعلم، وذلك حين يستهزئ بسنته صلى الله عليه وسلم. فبعضهم يسخر من تقصير الثياب، وبعضهم يستهزئ من إطالة اللحية وغير ذلك من السنن
وهذا من الاستهزاء بنبينا عليه الصلاة والسلام وبدينه، لأنه هو الذي شرع لنا ذلك وأمرنا به. فانتبهوا عباد الله، وعودوا إلى ربكم واتبعوا نبيكم تعود لكم عزتكم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز دينك وأعلي كلمتك. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل تدميره في تدبيره. اللهم من استهزأ بنبينا عليه الصلاة والسلام اللهم فشل يمينه واخسف به الأرض وأرنا فيه عجائب قدرتك يا سميع الدعاء. اللهم وفق ولاة أمورنا لما تحب وترضى، وارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على خير وتحثهم عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إلى الدروس المباشرة والمسجلة والمزيد من الصوتيات يرجى زيارة موقع ميراث الأنبياء على الرابط ميراث.net. وجزاكم الله خيرا.